مع سهيلة بن لشة بدنا نوجه لها التحية ويقول لها كمان رمضان كريم عبر شارع الفن. وين الساهو؟ اكيد. خبرنا هيك هيدا اليوم في بيروت وبالجزائر، وشو بتقول لها هيك لسهيلة؟ نعم. اول شيء بقول انه سهيلة مش عم تضارب علي، لانه انا وياها واحد، وال competition بيني وبينها competition حلوة ايجابية. انت بتعرف ساهو قد ايه انسانه طيبة، انسانه محترمه، انسانه انا بحبها كثير من كل قلبي، وهي بتعرف هالشيء وكل جمهورها بيعرف هذا الشيء. اسمح لي بالبداية وجه جمهور تحية لجمهور الجزائري اللي بحبه كثير قد الدنيا، وقريبا في رحله على الجزائر ان شاء الله بعد رمضان. ووجه تحية لساهو اللي طلعت اكثر من مرة ترند على ببرنامجها Win with ساهو، اربح مع ساهو. بدي اقول لك شغله بكل صراحة، سهيلة بن لشهب كيف ما زتيتها بتيجي واقفة، هذا مثل لبناني بيقولوه، يعني بالجزائر اذا بدي يمكن بيعرفوه، يمكن اللي ما بيعرفوه انه وين ما حطيتها لسهيله تنجح، تكون ناجحة. فقدمت برنامج كثير حلو في جوائز. وليك بدي لك شيء، سهيلة charismatic، عندها حضور كثير حلو، لبسها كثير حلو. بدي وجه تحية لكل اللي عم بلبسها ويهتم باطلالتها، شعر و make up، ما حافظ اساميهم بس بوجه لهم تحية لانه عارفين هذا ال character شو بيلبق له. وبقول لها الله يوفقك يا رب، وناطرينك بعد رمضان بغنيه. وانا سمعت انه في شيء عم بتحضر جديد وكبير، ان شاء الله يا رب. بتمنى لك كل التوفيق والنجاح. يا رب. ذكرت انك رايح يمكن على